ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas, de Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras. Bonjour mes chers amis, comment ça va? J'espère que tout va bien. Alors aujourd'hui nous avons la leçon 17. طبعا انا مش هترجم الجزء اللي فات ده عشان احنا خلاص قلناه لغاية دلوقتي 16 مرة. فاحنا دلوقتي عندنا هنبتدي ان شاء الله درس 17. Alors, nous allons commencer notre première page avec la ponctuation. هنبتدي أول صفحة لينا بالبونكتواسيون الدرس اللي احنا كنا ابتديناه. احنا la fois passée, la leçon passée, nous avions vu le point et la virgule. Alors aujourd'hui, nous aurons le point d'interrogation et le point d'exclamation. المرة اللي فاتت احنا اخدنا في البونكتواسيون اخدنا النقطة والفاصلة. النهاردة هناخد علامة الاستفهام وعلامة التعجب. Ok? Alors, le point d'interrogation se place à la fin des phrases. علامة الاستفهام بتتحط آخر الجملة. Exprimant une interrogation directe وبتعبر عن سؤال مباشر يعني عن استجواب مباشر أو une question سؤال. Exemple: Quand viendras-tu me visiter? أنت هتيجي تزورني أو أوكي أو تزوريني. D'accord? Ça c'est le point d'interrogation. Ensuite nous avons le point d'exclamation. علامة التعجب. Alors, il s'écrit après les phrases exprimant un sentiment vif. هو بيتحط في آخر الجملة وبيعبر عن إحساس يعني على طول كده بدون تفكير أنا بقولها. أوكي؟ فعندنا attention comme je vous plains. لازم واحدة ست ماشية بأطفال كتير فعيل كان هيجري فواحدة بتقول لها attention حاسبي. comme je vous plains يعني يدي ايه انا يعني انتي صعبانة عليا يعني من اللي انتي عاملاه ده. اوكي؟ من العيال الكتير دي اللي بتجري منك وكده يعني. whatever. ممكن اقول مثلا comme elle est belle ta robe. قد ايه حلو الفستان بتاعك. ده تعجب برضو. اللي انا عايزاكم بس تاخدوا بالكم منه. Je veux bien que vous fassiez attention à ce que le point d'interrogation et le point d'exclamation sont considérés comme étant un point. C'est-à-dire, après le point d'exclamation et le point d'interrogation, le mot qui suit est écrit en majuscule. La lettre qui suit est écrite en majuscule. أنا عايزاكم بس تلاحظوا إنه علامة الاستفهام وعلامة التعجب احنا بالفرنسي بنسميها مش علامة بنسميها نقطة بوان. فزي ما احنا في البوان العادي الكلمة اللي بتيجي بعديه أول حرف بيبقى بالماجيسكول بالكبير فبرضو الكلمة اللي هتيجي بعد البوان دانتيروغاسيون أو البوان ديكسكلاماسيون أول حرف هيكون بالماجيسكول برضو اللي هو كابيتال بالإنجلش. طيب احنا كده خلصنا الباج بتاعت البونكتواسيون. حابة أفكركم إنه في تحت هنا اللينك بتاع صفحتي عشان لو حد عايز يراجع دروس فاتته أو دروس قبل كده أو لسه داخل على التشانل فيحب يراجع حاجة قبل كده عشان احنا مغطين كل حاجة لغاية دلوقتي في 16 حصة اللي فاتوا. Alors, maintenant, n'oubliez pas que nous avons ici le lien qui va nous relier à ma chaîne pour les leçons précédentes. Merci. Alors, à présent, nous continuons les déterminants.
qu'on avait commencé la leçon précédente. Alors احنا دلوقتي هنكمل الديترمينون اللي كنا ابتديناهم الدرس اللي فات. Nous avions dit comme ça, comme le tableau le montre, nous avons 8 déterminants. زي ما قلنا وزي التابلو اللي قدامنا بيوري عندنا 8 déterminants. Nous avons terminé déjà les déterminants définis et les déterminants indéfinis, qui sont en effet les articles. احنا خلصنا خلاص النمرة 1 و 2 اللي هما les articles. Alors aujourd'hui nous aurons comme leçon les déterminants possessifs et les déterminants démonstratifs. النهارده هناخد الديترمينون 3 و 4 اللي هو البوسيسيف والديمونستراتيف. أول واحد عندنا هنا اللي هو أنا حاطه لكم، خدوا بالكم في الترقيم 3 مع إنه دي أول حاجة في الدرس ده، لكن هي 3 بالنسبة للديترمينون. أوكي، فعندنا les déterminants possessifs. يعني إيه possessif؟ possessif يعني جاية من ملكية، أمتلك. أوكي، فبوسيسيف يعني إيه؟ يعني إحنا لما بيبقى عندنا بنتكلم عن الملكية عندنا حاجتين بنتكلم عليها، عن الشيء اللي هو المملوك والمالك. D'accord? Alors, ici, nous allons parler des adjectifs possessifs. Alors, هنشوف دلوقتي الديفينيشن. Nous allons voir maintenant la définition des adjectifs possessifs. Les adjectifs possessifs indiquent qu'un être ou un objet appartiennent à quelqu'un ou à quelque chose. الادجكتيف بوسيسيف بيدلوا على انه حاجة او بني ادم ممتلك، يعني حد في شخص بيمتلكهم او شيء بيمتلكه. Leur fonction est donc اذا الصفة بتاعتهم هي de se rapporter à l'être ou à l'objet possédé، انها ترجع الى الشيء المملوك avec lequel il s'accorde، يعني هما بيتماشوا مع الشيء المملوك. يعني ايه الكلام ده كده بالعربي عشان نفهمه؟ يعني دلوقتي انا لما اجي اقول ايه، طبعا الامتلاك دوت اللي هي احنا في الانجليش بنحط apostrophe اس، بالعربي بقول ايه؟ مثلا ساعتي اللي هي كتابي اللي هي ده بيدل انه بتاعي انا، كتابك ده لو كان بتاع واحد، كتابك لو كان بتاع واحدة، فديت الامتلاك. احنا لما نيجي نتكلم عن البوسيسيون يعني الامتلاك، احنا ملناش دعوة مين المالك، راجل ست ولد بنت، انا بستعمل الادجكتيف بوسيسيف بتتماشى مع الشيء المملوك. يعني بصوا هنا عندنا في الاكزامبل il a vendu sa maison، يعني هو باع بيته. خلوا بالكم برضو بيته بالعربي مذكر لكن بالفرنسي مؤنث، une maison، فهو ده ولد باع بيته. سا دي اتحطت فيمينا ليه؟ عشان انا هي بتتماشى مع الشيء المملوك، وهنا المملوك maison، une maison يبقى sa maison. La maison qui lui appartenait، كده احنا بنتكلم عن البيت اللي كان يمتلكه هو بيعه خلاص. فكلمة sa féminin singulier زي مين؟ زي maison، comme maison، لكن ملهاش دعوة بالإل. exemple التاني ma faute était grave، يعني الغلطة بتاعتي كانت كبيرة قوي. la faute que j'avais commise يعني الغلطة اللي أنا ارتكبتها. ma
féminin singulier ماشية مع مين؟ comme faute. كلمة faute بقول une faute يعني غلطة، يعني حاجة عملتها غلط. d'accord؟ طيب les formes de l'adjectif possessif، يعني ايه الفورمة بكتبهم ازاي الادجكتيف possessif دول؟ بقول انه les formes de l'adjectif possessif varient يعني ايه؟ يعني بيختلفوا avec le genre et le nombre. بيختلفوا تبع le genre، احنا اتفقنا كلمة genre يعني masculin أو féminin، والnombre اتفقنا singulier أو pluriel. فهو بيختلف على حسب لو كان الشيء المملوك ده de l'objet possédé، الobjet possédé الشيء المملوك، et la personne du possesseur وشخصية المالك. تمام؟ احنا انا عامله لكم جدول بعد كده في الصفحات اللي جايه، وهتشوفوا ازاي هتقدروا تتفهموا اكتر الموضوع ده. d'accord؟ exemple j'apporte mon livre، يعني اجيب الكتاب بتاعي، mon بتاعي انا، بس livre ده masculin singulier فبستعمل mon. ils apportent leur livre، هجيبوا كتبهم leur بإس عشان livre مكتوبة بالإس جمع. d'accord؟ طيب نشوف attention، يعني خلوا بالكم devant les noms féminins commençant par une voyelle ou un H muet، قدام الكلمات الفيمينين singulier اللي بتبتدي بفويل، احنا قلنا فويل قبل كده كذا مرة، او باش موي. يعني اش موي احنا قلناها برضو في الدروس الاولانية، اش موي اللي هي الاش اللي ما بتتسمعش، يعني انا لما اقول هي بتتكتب باش لكن ما بسمعش الاش، دي اسمها اش موي. on emploie les adjectifs mon, ton, sans au lieu de ma, ta, sa. يعني احنا بنستعمل في الفيمينين في سنجولير اللي بيبتدي بفويل او باش موي بستعمل مون تون سون بدل من ما تا سا. اكزامبل سا في ايني، دي عادي بنتها الكبيرة، ايني اللي هي اكبر عيالها، بس انا باجي اقول ايه تحت une école فالمفروض اقول sa école، لا بقول son école préférée، مدرستها المفضلة. هي école féminin singulier وبتبتدي بفويل فبستعمل son. كل اللي احنا قلناه دلوقتي في نوتس قدامنا هنا دلوقتي في جدول، شايفين الجدول ده اللي قدامنا ده بيلخص كل الادجكتيف بوسيسيف. عندنا اول خانة على الشمال انا حاطه البوسيسور، يعني شايفين كده الخط المعوج وكاتبه تحت بوسيسور. بوسيسور يعني المالك. جو اللي هو انا اخدناها، او يعني موا لو انا اقول لك ايه tu viens chez moi il est à moi، اوكي، لكن هو عندي اول première personne du singulier je انا، tu انت deuxième personne du singulier il أو elle troisième personne du singulier. كده التلاتة روز، التلات سطور الأولانيين دولت singulier مفرد. من أول النو التلاتة اللي تحت دولت جمع. نو يعني إحنا، vous يعني انتو، و il avec s يعني هما ولاد، elle avec s هما بنات. فدولت اللي هنعملهم بوسيسور. يعني لما اجي اقول ايه مثلا ما ماما هتبقى فين؟ ما ماما مامتي هتبقى ال اللي هي تالت سطر تحت، اوكي.
هي singulier. طيب لما اجي اقول احنا، انا وعيلتي، هتبقى نو. لما اقول انتوا يعني عيلتكوا كلها مثلا، هتبقى فو. ماشي. دولت البوسيسور، ده المالك. انا ما اجي احط هنا اتكلم، انا ماليش دعوه بالمالك، انا ليا دعوه بالشيء المملوك. شايفين في اول خانه على الشمال فوق مكتوب اوبجي، اللي هو الشيء المملوك. الشيء المملوك هما الخانات الاربعه اللي جنبه. اوكي. طيب لو الاوبجي بتاعي اللي انا املكه ماسكولين سينجولير، وهتكلم عن نفسي، مثلا قلم يعني كريون، هقول مون كريون بتاعي، مون كريون. تحت هو القلم برضو مذكر، مذكر مفرد. ton كريون قلمك. son كريون ولد او بنت، هقول son كريون قلمه قلمها. هاجي اقول ايه؟ طبعا مش هقول قلم بتاعنا كلنا يعني، هنقول مثلا جنينة. خلوا بالكم جنينة بالعربي مؤنث، انما بالفرنسي مذكر. ان جاردن، ان جاردن. فهقول الجنينة بتاعتنا، notre jardin بتاعتكم. votre jardin، leur jardin. فكل اللي اتكلمنا عنه دوت في تاني خانة كان masculin singulier، سواء كان ان كريون او ان جاردن، الاتنين masculin singulier. نيجي الخانة نمرة 3 من الشمال، تقريبا اللي هي في النص يعني. لو كان الحاجة المملوكة دي féminin singulier مش masculin، يعني مثلا عربية، هقول عربيتي ma voiture، ta voiture، sa voiture، سواء راجل أو ولد أو بنت، راجل أو ست، sa voiture. عربيتنا notre voiture، votre voiture، leur voiture. يبقى أول خانة خالص كانت المالك، ملناش دعوة بيه، احنا بنتكلم على الشيء المملوك. فعندنا تاني خانة masculin singulier الأوبجي. الخانة اللي بعدها féminin singulier. دلوقتي هناخد اللي احنا قلناه في النوتس قبل كده، في الصفحات اللي قبل كده. لو كان الاسم هو مؤنث وسنجوليه مفرد، ولكن بيبتدي بفويل، يعني مثلا حاجة اللي انتوا عارفينها كلكم سهلة، école، école مدرسة، فبقول une école مؤنث féminin singulier، لكن بتبتدي بإيه؟ école بتبتدي بفويل، فما اقدرش اقول ما école، تا école، سا غلط. فانا بستعمل التلاتة اللي انا كاتبهم لكم بالاحمر، لكن خلوا بالكم من حتة الجامعة تحت هما زي بعض، notre votre leur. هقول ايه؟ mon école est grande، مدرستي كبيرة. mon école، ton école، مدرستك او مدرستك. ملناش دعوة بيك انت، احنا لنا دعوة بالمدرسة. son école دولت في السنجوليه بس اللي هيتغيروا. نيجي بلوريال، هقول ايه؟ notre école مدرستنا، votre école مدرستكم، leur école مدرستهم. اوكي. طيب اخر خانة عندنا هنا على اليمين اللي هي الماسكولين الفيمينين بلوريال، الجامع. خلوا بالكم ده الجامع سواء كان ماسكولين او فيمينين او بفويل او من غير فويل، اي حاجة هو ده الجامع. بتوعي كتبي مثلا، مي
livres. كراريسك أو كراريسك tes cahiers. ses robes فساتينها لو كانت بنت. ses chemises قمصانه لو كان ولد. nos terrains الأراضي بتاعتنا، ده جمع بقى. vos terrains الأراضي بتاعتكم. leur terrain الأراضي بتاعتهم. دكار. احنا كده خلصنا الديترمينون بوسيسيف. يعني مثلا لو خدنا كده اي جملة، خدنا جملتين تلاتة كده قبل ما ننقل على الحاجة التانية، هما مش مكتوبين عندكم، ده بس عشان ادربكم يعني. فلما اجي اقول ايه مثلا، جيراني عندهم بيت جميل، فبيت يعني جيراني، انا مش دعوه بجيراني، انا بقول ليه جيراني عشان اخش على البلوريال اللي تحت، التلاتة اللي تحت. يعني انا لما اكون بتكلم على ناس جمع بنزل على التلاتة اللي تحت عشان اشوف في الجدول ايه اللي هيناسبني. فما اقول جيراني يعني مي فوازان، هيبقى إيل مثلا بالاس، عشان طبعا هما اي، على فكرة بالمناسبة لو في 20 بنت ومعاهم ولد واحد بنستعمل إيل، معلش زي بعضه متزعلوش بس هي دي القاعدة. فلو كان في 20 بنت أو 20 ست ولد واحد حتى بيبي هنستعمل إيل. يبقى مي فوازان هستعمل إيل بالأس، ماشي. فأنا دوت مي فوازان، فأنا هقول إيه؟ لا ميزون دو مي فوازان، بيت جيراني، بحولها إزاي؟ leur maison est grande. leur من غير اس، بقول une maison يبقى féminin singulier. leur من غير اس. اوكي، فهناخد في الجدول كده زي ما بتعملوا الكلمات المتقاطعة كده، ماشي، الأفقي والرأسي. تمام. عندنا دلوقتي les déterminants démonstratifs. يعني ايه ديمونستراتيف؟ ديمونستراتيف يعني بيشاوروا بيوروا، يعني مثلا لما اعمل انا بصباعي كده اشاور على حاجه، ده ديمونستراتيف. طيب نقرا كده الديفينيسيون بتاعتهم. les adjectifs démonstratifs servent à montrer les êtres ou les objets. هما بيفيدونا في ايه؟ انهم بيوروا البني ادمين او الاشياء. Ils s'accordent en genre et en nombre avec le nom auquel ils se rapportent et qu'ils déterminent. يعني هم بيتماشوا بالجانر احنا قلناه، يعني masculin أو féminin، et en nombre singulier أو pluriel، مش هقولها تاني. avec le nom مع الاسم auquel ils se rapportent، اللي هم بيشاوروا عليه أو اللي بيوصفوه واللي بيحددوه. داكار. détermine يحدد. exemple j'ai trouvé، لقيت cette montre الساعة دي par terre في الأرض. j'ai trouvé cette montre par terre. طيب الإكزامبل اللي وراه la foudre، يعني ايه la foudre؟ الصاعقة، عارفين اما بيبقى برد وشتاء في الشتاء اللي هو بيعمل كهرباء، الصاعقة دي لو جت على حاجة حديد ممكن تحرق الدنيا. la foudre a frappé ce grand chêne، يعني الصاعقة ضربت الشجرة كبيرة قوي، كبيرة جدا بتبقى اسمها نوع بتاعها شن، اسمها كده زي ما عندنا هنا فيكاس والحاجات دي لو جران شن. اكزامبل اللي وراه cette pendule retarde. pendule انتوا عندكم ماخدين هي منها كلمة وبيقولوا البندول، هي اصلا pendule بالفرنسي، اللي هو الساعة الكبيرة بتتعلق على الحيطة وبيبقى ليها
تحت كده زي لسان بيروحوا بيجي يمين وشمال. الساعة. اوكي. فست بوندول retard يعني بتأخر، يعني مش ماشية مظبوط. نيجي بعد كده عندنا les formes de l'adjectif démonstratif. زي ما خدنا هناك الجدول، هنا هناخد بقى ايه هما الادجكتيف démonstratif. Les adjectifs démonstratifs sont de forme simple، يعني adjectif démonstratif الفورمة بتاعتهم يا إما بسيطة simple ou de forme renforcée أو الفورمة بتاعتهم متقوية. إحنا اللي علينا بيخشوا الديترمينون اللي هما الفورم simple البسيطة. les formes simples عندنا masculin singulier ce. لكن لو عندنا masculin singulier avec voyelle بيبتدي بفويل، فأنا بستعمل ست بتي واحدة. لو عندي فيمين يعني مثلا لما أقول ان وازو، وازو عصفور، فهو بيبتدي بفويل، فبقول ست وازو بس مش باتنين تي، اللي بالتي واحدة اللي هي تاني واحدة على طول. سي او تي ست وازو عشان بقول ان وازو. طيب féminin singulier، féminin singulier بفويل أو من غير فويل بستعمل ست سي او دو تي او، يعني إيكول بفويل بقول ست إيكول بس بالدو تي او. طيب لو أنا عندي كلمة ماسكولين أو فيمينين مش فارقة، أو حتى بفويل مش فارقة، لكن بلوريال فبستعمل سي اللي هي سي او اس. الأربعة دول هما اللي بيخشوا بالديترمينون. ليه أنا بفكركم ليه الديترمينون؟ عشان أنا بقول لكم أنتوا لو شفتوا كلمة سي او الأولانية يبقى الكلمة اللي وراها ماسكولين سينجولير. لو شفتوا سي او دو تي او يبقى الكلمة فيمينين سينجولير. يبقى الديترمينون ده حدد لي إنه الكلمة اللي جاية وراه هي ماسكولين أو فيمينين وكمان سينجولير أو بلوريال، يبقى زيها زي الارتيكل. فهمنا؟ إن شاء الله تكونوا فهمتوا. طيب عندنا هنا les formes renforcées. أنا مكملة لكم الدرس بتاع الديمونستراتيف، لكن دولت مش داخلين في الديترمينون، لكن أنا مكملة لكم الدرس عشان بدل ما اخده في درس تاني وحده وناكل من الحصص التانية. دكار؟ طيب les formes renforcées يعني ايه؟ يعني الفورمة المتقوية. يعني ايه متقوية؟ يعني أنا بقول ايه دلوقتي هنشوف. elles sont faites avec les adverbes de lieu si et là. si كلمة سي اللي بالأحمر دي وكلمة لا اللي عليها أكسون دولت adverbe de lieu. adverbe مكان، بتوع مكان. lieu يعني مكان. طيب هما سي ولا دول محطوطين فين؟ après placés après le nom auquel ils sont liés. هما محطوطين بعد الكلمة اللي مربوطين فيها بإيه؟ par un trait d'union. في شرطة كده صغيرة اللي هتشوفوها تحت في الإكزامبل بتربط الكلمتين دول، فلما تشوفوها في أي كلمة اسمها trait d'union يعني شرطة الربط. أوكي؟ طيب شايفين سي، كلمة سي marque la proximité يعني بتدل على القرب، الحاجة قريبة مني. لا بتدل مارك l'éloignement بعيدة. يعني مثلا أما أقول إيه؟ أما أقول cette voiture ci العربية دي قدامي قريبة مني، المسافة بيني وبينها قريبة. العربية دي cet arbre ci الشجرة دي برضو الشجرة دي قريبة مني. خلوا بالكم arbre بتبتدي بفويل فأنا حطيت لها سي او تي. طيب ce lieu là المكان ده، لا بقى بعيد أنا بشاور بصباعي
المكان ده اللي هناك. cette maison là البيت ده. أنا بشاور بصباعي ده بعيد عني، إنما سي ده بيبقى قريب مني. داكار؟ طيب عندنا هنا كمان في حتة كده صغيرة آخر حاجة في اللي هو الديمونستراتيف، بيقول لك سي، قلنا سي ولا لما يكون هنستعملهم مع بعض employés ensemble ils peuvent indiquer la distinction entre deux objets. بيخلونا نميز بين حاجتين. exemple je prendrai ce bracelet-ci، هاخد الغويشة دي، ou cette montre-là، أو الساعة دي. فكأني بقارن بين حاجتين أو بتكلم عن حاجتين. je prendrai هاخد ce bracelet، خلوا بالكم غويشة بالعربي مؤنث، بالفرنسي un bracelet. ce bracelet-ci الغويشة دي، ou cette montre-là أو الساعة دي. D'accord? Nous avons terminé maintenant les deux déterminants d'aujourd'hui. خلصنا الاثنين déterminants بتوع النهارده. بس أعديكم أنا شوية فوكابيلار، صفحة واحدة بس، والصفحة دي مفيدة جدا للي بيشتغلوا في شركة، اللي بيشتغلوا في حتة، عشان يعرفوا التايتلز بتاع الأشغال في الشركة دي. أنا ما كتبتش بالعربي عشان تتعبوا وتسمعوني. داكور؟ طيب لو ديريكتور المدير، لو سو ديريكتور اللي هو نائب المدير، يعني تحت ايد المدير. l'assistant de direction مساعد الإدارة، حطيت entre parenthèses E عشان لو كانت ست هنقول l'assistante de direction. la secrétaire السكرتيرة. le responsable des ventes مسؤول المبيعات، vente مبيعات. l'informaticien، يعني ايه l'informaticien؟ دلوقتي كل الشركات الكبيرة عندها قسم للكمبيوتر، فالشخص المسؤول عن الكمبيوتر وهو اللي بيظبط اي كمبيوتر باظ، اي ابلكيشن، اسمه l'informaticien. اوكي. le collègue de bureau اللي هو زميلي في المكتب، قاعد قدامي على مكتب تاني، قاعد في الأوضة اللي جنبي. les vendeurs اللي هم بيبيعوا، ممكن يكون أنا عندي مثلا الشركة بتاعتنا عندها ملحق زي محل بيبيعوا فيه، أو بيروحوا مثلا يبيعوا بيعملوا سيلز، فدولت vendeurs. les stagiaires، يعني ايه stagiaire؟ دايما بيقولنا مثلا في الصيف طلاب من الجامعة عشان يتدربوا عندنا، بتبقى مثلا الجامعة بتبعتهم في شركات، في بنوك، فدول اسمهم les stagiaires، يعني هما ما توظفوش لسه، ما خلصوش الجامعة، بيعملوا تدريب. le chauffeur سواق. le directeur des ventes مدير المبيعات. le comptable المحاسب. la secrétaire bilingue، secrétaire bilingue اللي هي السكرتيرة اللي بتعرف لغتين، زي مش عربي مش داخل فيهم، يعني مثلا فرنساوي وانجليزي، او مثلا فرنساوي والماني، لغتين bilingue. les candidats لما يكون الشركة عاملة إعلان عايزة موظفين جداد وبيجي ناس يتقدموا، اسمهم les candidats. la secrétaire de direction، دايما بتلاقوا كده إنه السكرتيرات برضك زي درجات، في سكرتيرة إدارة، وفي سكرتيرة الإدارة العليا اللي هي الديركسيون، وفي يعني أو سكرتيرة المدير كمان. داكا؟ طيب لا داكتيلوغراف اللي هي التايبيست، اللي بتبقى جاية بس عشان تقعد تشتغل على اللابتوب
بتشتغل، احنا بندي حاجات مكتوبة على الايد وتكتبها هي تايبينج. لو فورنيسور، لو فورنيسور ده ايه؟ ده اللي بيورد لي، المورد. يعني انا حتى لو كنت شركة مش مصنع، لكن مثلا بيورد لي ستيشنري، ستيشنري اللي هي الادوات المكتبية، بيورد لي ادوات للمطبخ، لو فورنيسور. لي ترافايور اللي هم العمالة، اي عمالة بقى، اللي بيشتغلوا في المصنع، في المحل، مثلا بينظفوا في الشركة، لي ترافايور. اتمنى انكم تكونوا انبسطتوا من الدرس بتاع النهارده. انا دايما بحاول اجيب لكم حاجات مفيده، يعني تفيدكم في حياتكم العمليه، في الشغل، في حاجات كده، عشان تقدروا بنفس الوقت تحسوا ان انتوا بتتعلموا حاجه. وان شاء الله يكون عجبكم الدرس، ويا ريت بليز لو تعملوا لي اشتراك في القناه بتاعتي. اوكي. Merci, ouais, أشوفكم قريبا. Mille merci à tous et à toutes pour votre attention et à bientôt, à la prochaine leçon. Au revoir. Il y a toujours du bonheur dans l'air pour ceux qui veulent s'aimer. Et le cœur de la ville abattu sous mes pas. De Passy à Belleville, toi Paris, tu m'as pris dans tes bras.